اختي نتيا باغا غتغلاضي، بغيتي اختي تزادوك الكيلويات، بغيتي تحليك الشهيه، بغيتي اختي تولي دبدوبه، ولكن تحملي النتائج. دومونديت جوج ديال الطابليات باش نبدل بهم هكا باش نكون غادا نقرا، حتى وحده فيهم ما جاتني. صافي اختي عجبك، انا نعطيك باش تغلاضي وكنعطيك باش نغلاضي، ولكن تحملي النتائج. حوايجك ما غيبقاوش يجيو قدك، الناس في الزنقة اختي يبقاو يشوفوا فيك، غيوليو حاسدين. المهم قبل ما نوريك داكشي ديال الصحراوي اللي ديما كنوريه لك، تحملي اختي مسؤوليتك، ما تسبيهاش فيا انا. ياك باغا تغلاضي غنعطيك الطراكس بيك ونعطيك البروتين ونعطيك الكريم ديال تكبير الصدر، هي ولكن اختي لا صغاروا عليك حوايجك، ما بقاوش كيجيوك حوايج، كومونديتي اختي الحوايج جاوك صغار، تحملي مسؤوليتك. تخيلوا معايا يا البنات، مكومونديه جوج طابليات، وحده هكا وحده بالكمام، حتى وحده فيهم ما جاتني، حيت الثوب والكوانتم كما كتشوفوا مازالين جداد، حتى وحده فيهم ما جاتني. معاناة صحابات الحجم الكبير هذه هي دخلات، ولاني معنضه شوية من لهنا ومن لهنا ما تسداتش. شفتوا ها انت اختي ياك باغا تغلاضي وتحملي لي اختي النتائج، ها ما جاتنيش. المشكلة ما جاتني لا هادي لا هادي، ودرت الحجم الكبير. وها هي الثانية، تخيلوا la taille فيها شحال. ها انت باش ما تقوليش كذبت عليك، ما كذبتش عليك. شوفوا ها هي 40، هادي la taille 40 وما جاتنيش. شوفوا باغا تغلاضي تحملي لي مسؤوليتك. هادي ما غاتش تدخل ليا اصلا. شوفوا ها شنو دايرة، ها ما كومونديت جوج زعما هادي بالسنسله، شفتوا ما جاتنيش. اختي باغا تغلاضي تحملي مسؤوليتك. المهم ما علينا، تنشوف انا هاد الطابليات هادو شنو غندير بيهم، واش نردهم ما نردهمش، نعطيهم شي وحده هكا حتى هي كتقرا ومحتاجاهم. المهم ما عليناش، باغا تغلاضي باغا تزياني ما علينا. خليفتي على الله. المكملات الغذائية يا البنات ديال السيدة الصحراوية. اول حاجة طراكس بيك، حبوب طراكس بيك. شوفي اختي غنحل، شوفي لي الدخاخين المدخنه، شوفي لي ريحه القمح، واحد الريحة اللي vraiment زوينة. هاد الحبات ديرها في فمك غير تمصيها دمار. هذه هي البنات، حبه الفطور، حبه الغداء، حبه العشاء. مكمل غذائي كيخدم لك الشعيرات ديالك، كيخدم لك البشرة ديالك، كيخدم لك الضفيرات ديالك، زائد انه كيزيد لك في الوزن، كيحل لك الشهية بواحد الدرجة اللي ما كتصورش. لا هو لا هذا البنات، الفرق بيناتهم هذا فيه شوفي اختي، شوفي نجاوبك. هذا يا البنات شنو الفرق بينه وبين هذا؟ هذا كيخدم لك البشرة، كيخدم لك الضفار، كيخدم لك الشعر، واش فهمتوا؟ عاد كيحل لك الشهية. هذا غير كيغلظك. هذا بروتين البنات اللي بغاو يترتشوا، البنات اللي بغاو يغلاضوا، البنات اللي بغاو يطرطروا، حتى هو معلقه الفطور الغداء العشاء، كيحل لك الشهية يا البنات. هذا اقسم بجلال الله وشهادة حقها وراه certifié، كيحل لكم الشهية لواحد الدرجة اللي ما كتصورش. فهادو بجوجهم مكملات غذائية من عند السيدة الصحراوية. الرقم ديالها 086 03 08 06. صيفطوا ليها، راه كدير livraison في المغرب كاملو. هي ولكن اختي تحملي مسؤوليتك، لا حوايجك ما بقاوش كيجيوك صغار عليك، كومونديتي شي حاجة ما جاتك، تحملي مسؤوليتك.